سلام، مرحبا بكم عند Ameublement زمامه. في هذا الفيديو غادي تعرفوا علينا وعلى طريقه العمل ديالنا. نبدا على Ameublement زمامه، فين جينا واش كنبيعوا، وغادي نعرفوكم حتى بمراحل la commande وكيفاش كدوز وحتى طريقه الخلاص. مرحبا بكم. بخبره كتفوق 40 عام، Ameublement زمامه واحد المحل اللي كيشرف على الادارة ديالو جوج زمامات: زمامه جعفر اللي هو الاب ديالي، وزمامه عمر العم ديالي. كاين المحل ديال درب عمر اللي فيه العم عمر، وكاين المحل ديال بن جدية اللي فيه انا وعبد الله والاب ديالي. المحل ديال بن جدية واللي كنتواجدوا فيه الان كيتميز بكثرة ديال الاختيارات في الثوب و stationnement. ويمكن لكم تلقاو جميع المعلومات في جميع مواقع التواصل الاجتماعي، localisation وحتى اوقات العمل. المحل كيبقى مفتوح سيمانه كاملة من غير يوم الاحد، من 10 ل 6 العشيه. بالنسبة للمنتجات، المحل كيتوفر على توب توب توب، يعني البروكار والمطروز، المبرة وال rideau، éponge العود والتوب. كلشي متوفر، يمكن تخيطوا ويمكن تاخذوا غير التوب، جميع المعاملات متوفرة. كما كنتوفروا حتى على كتالوج في واتساب اللي فيه كاع التوابات ديال المحل كامل، وكيتجدد بطبيعة الحال وقت ما جات شي حاجة جديده. بالنسبة لطريقه الطلب، كتخليو لنا العبار ديالكم وكنخليو لكم devis مفصل على الطلب ديالكم. وإلا ما كنتوش عارفين العبار اللي خاصكم، يكفي تخليو لنا هذه المعلومات وحنا نتكلفوا بالحساب: الرسم ديال الصالون، عدد الطلامط والطول ديالها، العرض والعلو، القياس ديال الخدادي اللي عندكم ولا اللي بغيتو، وحنا علينا الحساب. طريقه الخلاص او ال paiement، اغلبية عملنا كيكون sur commande. هادشي كيصعب علينا التعامل بالخلاص عند التوصيل، وهادشي علاش كنتوفروا على نظام اللي فعال واللي كيبني الثقة بيننا وبين ال client. فاش كتصيفطوا لنا التسبيق اللي تيكون ما بين 30 و 50%، كنصوروا لكم الثوب ديالكم وهو مقطع قبل ما نصيفطوه للخياط، وفاش كيسالي عمل الخياط كنصوروا لكم عاوتاني الطلب ديالكم كاع التفاصيل ديالو. كتكملوا الخلاص ديال الطلب عبر البنك ولا وافاكاش ولا اي شركة ارسال متوفرة عندكم. داك الساعات عاد كنصيفطوا الطلب ديالكم فين ما كنتو، وكنبقاو على اتصال دائم باش نتاكدوا ان عملية الارسال مرت بنجاح، وكنبقاو نتسناو حتى الرد ديالكم الايجابي ولا السلبي على الخدمة ديالنا. واخا غالبا ايجابي، لكن ضروري من راي ال client، حيت بكم كنطوروا للاحسن. لهلا يحشمنا ومرحبا بكم.